السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله البنات هكا غادي نقدم لكم واحد الحلوه اللي تتجي رائعه لا في المنظر ولا في الشكل واقتصاديه. ما غاديش نحتاجوا لها المكونات بزاف وتتخرج كميه. غادي نحتاجوا لها 250 غرام تاع الزبده. انا هنايا استعملت المارغرينا البنات. غادي نحتاج ليها جوج كيسان تاع العنبه الزيت، جوج كيسان تاع العنبه السكر سنيده، جوج بيضات، 125 غرام تاع الكوك يكون البنات رقيق. الا ما عندكمش رقيق غادي تاخذوه وغادي تطحنوه مزيان. غادي نحتاجوا ليها الشاسيه نتاع الفاني، وغادي نحتاج الخماره ونص نتاع الحلوه. من طبيعه الحال قريصه تاع الملحه اللي ما تتختارناش في جميع الحلويات هكا باش تحيد منهم ديك البسوليه. وغادي نحتاجوا النكهات البنات باش غادي نكوها. غادي نحتاج هنايا معلقه حتى لجوج معالق نتاع الكاكاو المر. غادي نحتاج الفلون تاع الفاني، فلون نتاع الشوكولات وفلون نتاع الفريز. والطحينه البنات تيبقى على حسب الخليط. غادي نخدمو ان شاء الله وغادي نشوف. غادي ناخذ دابا هاد الزبده هادي وغادي نضيف عليها سكر سنيده، وغادي نضيف عليها الزويته وغادي نخدمهم مزيان البنات. يتخدموا مزيان حتى تذوب لينا هذاك السكر سنيده، يذوب لينا في وسط هاد الزبده والزيت عاد باش نضيفوا البيض. صافي غادي نبقى انا نخدم فيه حتى يذوب ان شاء الله عاد باش نضيف البيض. البنات اللي اول مره تيشوفوا القناه تاعي البيضه غادي نقول لهم مرحبا بكم. تنتمنى هكا تعجبكم. الا عجبتكم من طبيعه الحال ما تنساوش تشتركوا فيها وفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم البنات كل جديد ان شاء الله. كذلك ما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات نتاعي عبر المواقع التواصل الاجتماعي نتاعكم هكا في الواتساب والفيس البنات باش هكا تعم الفائده على الجميع. صافي هنايا بعد ما خدمت الزبده والسكر سنيده والزيت غادي نضيف دابا هاد قريصه نتاع الملحه. غادي نضيف هاد جوج بيضات وغادي نخدم هاد العناصر هادي مزيان البنات. غادي نضيف الشاسيه نتاع الفاني حتى هي. وكي قلت لكم هاد الحلوه هادي تتبقى اقتصاديه وتتخرج هكا كميه معقوله تحضروها ان شاء الله هكا العيد باش تزوقوا الطبله نتاعكم. وممكن تحتفظوا بها لمده طويله هكا في شي بواطه البنات وتديروا معاها طويبات السكر. راه تيبقاو هادو من الحلويات الاقتصاديين اللي تيبقاو عندنا هكا في الدار فين ما جا شي ضيف تلقاوها موجوده، ما تيخسروش البنات دغيا هاد الحلويات هادو. صافي دابا غادي نضيف الكوك كي قلت لكم خاصو يكون رقيق البنات في جميع الحلويات هكا باش يجوكم زوينين وما يشربش لكم بزاف وتيجيو الحلويات كالحجر الصراحه الا درتو هذاك الكوك الغليظه البنات. صافي غادي نضيف هذا الكوك وغادي نحرك هاد العناصر هادو تيندمجوا لي مع بعضياتهم. من بعد البنات غادي نضيف هاد الخماره اللي قلت لكم ونص. غادي نضيف الخماره وغادي نجيب هذاك النص اللي قلت لكم غادي نضيفو نخلط بيضه. غادي نضيف نص خماره اللي قلت لكم هذه جبتها نص. صافي وغادي نجيب الطحين دابا باش غادي نبدا نجمع بشويه البنات. تيتجمع ليا هاد العجينه هذا الطحين كيف قلت لكم تيبقى على حسب الخليط. تقريبا البنات راه تهز 1 كيلو. نبدا نزيد في الطحين ولا تنجمع. ولا تبغيو البنات هكا حلويات اقتصاديه نحطهم لكم في القناه كثر خليو لي في التعليق ان شاء الله. وغادي نحط لكم هكا اشكال متنوعه ان شاء الله اللي تزوقوا بها المائده تاعكم في العيد اولا تخليوها هكا. كي قلت لكم دائما تكون عندكم في الدار. اول مره تنخدم بالكسريه نتاعي البنات تعجبني الصراحه هاد الكسريه هادي صغيره عندي. صافي غادي نبدا نضيف الطحين وانا تنجمع حتى تجمع ليا هاد العجينه هادي ونرجعوا ان شاء الله هكا باش تشوفوا الشكل نتاعها.
صافي. هو بعد ما جمعت العجين تيجي على هذا الشكل هذا. ما تنقصحوش البنات لحقاش الكوك باقي غيشرب لينا، تنعرفوا بان الكوك راه تيشرب. غادي نقسمو على 3 نتاع الاجزاء يكونوا متساويين البنات. هانتوما نقسمو على 3 كيف كيكون بالتساوي، وغادي ناخدو كل جزء غادي نكهوه بنكهه. غادي ناخد غادي ناخد فلون نتاع الفريز، وممكن تضيفوا حتى الملونات البنات. ممكن هكا الا بغيتو هكا يكون اللون ناصع بزاف، راه ممكن تضيفوا الملونات بحال ما هنا تضيفوا الملون الوردي، وهنا تضيفوا الملون هكا الاصفر، واحد شويه نتاع الاصفر. صافي. غادي ناخذ هنا فلون يا اما البنان يا اما الفاني، تيبقى لكم نتوما النكهات على حسب الذوق البنات وعلى حسب الاختيار نتاعكم. غادي نضيف النكهه غادي نضيف الفلون تاع الفاني، هنا غادي نضيف الفلون نتاع الشوكولات، وغادي نضيف بودره الكاكاو البنات. غادي نضيف فلون كي قلت لكم الشوكولات. ممكن ديروا حتى الكراميل حتى هو تيجي زوين البنات، وتضيفوا هكا واحد المعلقه تاع الكراميل حتى هي راه تجي زوينه. هنا غادي نضيف البودره نتاع الكاكاو. صافي. غادي نمسح يديا وغادي نبدا نخلط في هاد العجين هذا حتى تدخل ليا معاه هاد الفلون هذا يدخل. غادي نقصع هذا باش ما يقصوش ليا. صافي. وغادي نبدا نخدم فيه هكا، المهم حتى يولي هذاك اللون تاع الفريز يولي ليا في العجين تاعي بلا ما ندلكوه، غير هكا ونبداو تنجمعوه حتى تنحصلوا على اللون اللي بغينا. صافي. بنفس الطريقه غادي نديرها للعجائن بجوج البنات. صافي. هما بعد ما جمعت العجينه البنات تيجي على هذا الشكل هذا، تيجيو عندنا 3 تاع النكهات هانتوما و3 اللوينات. غادي ناخذ دابا السكر سنيده البنات هكا رقيق، وغادي ناخذ انا هذا الطابع هذا اللي ما عندوش. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش غادي يخدموا بالخطايه نتاع القرعه. غادي نوريكم الطرق بجوج البنات. هانتوما المرشم انا باش خدمت راه متوفرين في الاسواق البنات وبثمن اللي مناسب، واللي ما عندوش راه غادي نوريكم. غادي ناخذ جزء من العجين هكا تنديروا واحد الكويره، غادي ندوزوها في السكر سنيده مزيان من الوجه كاملين هانتوما. وغادي ناخذ المرشم حتى هو اللي دوزت في السكر سنيده، وغادي نضغط على الحليوه تاعي. هانتوما شفتوا كتحصلوا على هذا الشكل هذا. غادي نسوسها دابا، ها هي بعد ما سدها تجي على هذا الشكل هذا. هانتوما بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش غادي نوريكم كي غتخدموا البنات. غادي تاخذوا جزء من العجين غادي تشكلوه بنفس الطريقه على شكل كويره، غادي تدوزوها في السكر سنيده من الوجه كاملين هانتوما على هذا الشكل هذا. وغادي تاخذوا الغطاء تاع القرعه كي قلت لكم، يا اما الغطاء تاع القرعه يا اما حتى الموسه البنات. صافي. وغادي نبدا تنضغط على هذا الشكل هذا. هانتوما تشوفوا كي ترشم ليا الحلوه بنفس الطريقه تاع المرشم. صافي. غادي نزيد هنا شي وحيده هانتوما. وهنايا راه تديروا ليه هكا واحد تكون يا اما بيديكم يا اما هكا بشي مغرفه ولا شي حاجه دائريه. هانتوما شفتوا البنات تجي نفس الشكل حتى هي. غادي ندوزو دابا للشكل الثاني اللي بالنكهه نتاع الفريز. غادي ناخذ جزء من العجين حتى هو
غادي ندوزو السكر سنيده اللي جاب جوج. غادي نجيب المرش نتاعي تنديرو في السكر سنيده حتى هو، وغادي نضغط الحليوه تاعي حتى تاخد الشكل نتاع المرشم. صافي تناخدها تنسوسها هكا تنحصلوا على هذا الشكل هذا. هانتو تجي رائعه البنات. غادي نقاد معكم شكل اللي بالنكهه حتى هو تاع الكاكاو، حتى هو نفس الطريقه البنات. غادي ناخذ جزء من العجين، غادي ندوزو في السكر سنيده، وغادي نضغط عليه بالمرشم بنفس الطريقه. الا بغيتو تسهلوا عليكم العمليه البنات غادي ديروا كويرات وغادي تحطوهم في الطاوه وتبداو تديروا المرشم وتدوزوا عليهم في الطاوه. راه تجي ساهله هكا، تجي اسهل من هذه الطريقه. انايا وريتكم باش نوريكم هكا بتفصيله البنات. صافي البنات، هو بعد ما كملت الحلوه اللي عندي صافي تناخذها هكا تنوس عليها هاد الحفيره هادي بشي حاجه مغلفه او لا غير بصبعكم وتندخلها للفران البنات. خاصو يكون مشعل من قبل ويكون سخون بزاف عاد باش ندخلوها، نقصوا عليها العافيه ونبعدوها من العافيه باش نخليوها تاخذ حقها في الطياب وما تجيناش هكا محمر وتحمر لينا من الفوق باش ما يخسرش ليها الالوان تاعها. غادي ندخلها للفران ان شاء الله ونرجعوا باش نقول لكم الاسرار باش تتبقى فلوينه. وبسعوهم البنات، نسيت ما قلتهاش لكم، بسعوهم حيت فيهم الخميره راه غادي يزيدوا يتنفخوا باش ما يتلاصقوش لكم. غادي ندخلها انا للفران ان شاء الله ونرجعوا هكا باش نزينوها ونقول لكم كيفاش باش تبقى لكم في هذا اللوين هذا البنات. صافي البنات، هي حلوه بعد ما تخرج من الفران تجي على هذا الشكل هذا، تجي مقرمشه الصراحه ورائعه. يعني البنات خديت الشوكولاط كحل اللي من نوع كالا وذوبته في حمام مريم، وغادي ناخذ الحلوه نتاعي وتنعمر هذا الفراغ هذا على هذا الشكل هذا. صافي تنخليها حتى تنشف. بالنسبه هادو اللي في اللون الاسود البنات تنعمروهم بالشوكولاط الابيض. وغادي نوريكم الاشكال دابا النهائيه تاع البلاطو البنات اللي حضرنا اليوم. غادي نجمع هادشي وغادي نوريكم البلاطو. هذا هو البلاطو البنات اللي حضرنا اليوم، تيجي على هذا الشكل هذا، تيجي رائع الصراحه. تنتمنى هكا تجربوها البنات. وين الاعجاب ديالكم بطبيعه الحال الا عجبكم وعجبوكم الوصفات اللي هكا تاع حلويات اقتصاديه، ما تنسوش تخليو لي في التعليق ان شاء الله نزيدكم منهم. وما تنسوش تدعموا القناه بلايك وبارطاج البنات، وبارطاجيو الفيديو مع العائله والاحباب ديالكم باش يوجدوا هاد الحلويات حتى هما العيد ان شاء الله. وبالصحه والراحه البنات.